كي دايرين لاباس عليكم؟ جيتكم اليوم فيديو جديده كتعلق بالدار والديكور. كيف ما كنت قلت لكم المره اللي فاتت منين درت لكم دويره في الكوزينه، كنت قلت لكم ان شاء الله غندير لكم فيديو جديده على البلاكارات ديال الكوزينه وكيفاش منظماهم. هكذا يمكن لكم تاخذوا فكره، وبطبيعه الحال مرحبا بالتساؤلات والتعليقات ديالكم. يلا نبداو. هذا البلاكار الاول اللي كنت قلت لكم درت ليه الزاج. هذا البلاكار ما كانش عندي في الكوزينه، انا ليزتو. بالنسبه لي زارتيكل اللي كتشوفوا فيه هما لي زارتيكل اللي ما كنستعملش ديما، يعني مثلا الكيسان ديال العصير، هادو تا هما ديال سلطه فخوي، هاد الكيسان ديال اتاي، هاد السوبيره ديال الحريره. دونك هادو الصراحه جينيرالمون ما كنستعملهمش، حتى كيجيو ان شاء الله الضياف عاد كنستعملهم. وراه كبير بزاف، يعني البلاكار راه كبير. اللور عندي فيه كيسان اخرين ديال العصير، عندي طباسل صغار، عندي كيسان ديال اتاي، الفوق عاوتاني عندي زلايف الفوق. فوالا دونك هاد البلاكار هذا ما كنستعملوش بزاف، ولكن راه هو كبير، يعني هاز ليا بزاف ديال لي زارتيكل. غادي ندوز لكم بلاكار اللي موراه. بالنسبه لهذا البلاكار كما كتشوفوا فيه دو زيتاجير، دونك دايره فيه الفوق تو سكي ترموس كما كتشوفوا، ترموسات ديال الحليب، ترموس ديال القهوه، عندي اللور ترموسات كبار، عندي هاد لي ترموس هادو اللي كندي معايا مره للخدمه. لتحت عندي فيه توسكي براد ديال اتاي وكيسان ديال العصير. فوالا دونك هذا براد اتاي، هذا حتى هو براد ديال اتاي، هذا بريق ديال الحليب. هذه الكافيتير بيان سور ماشي ديال الدور، الكافيتير العاديه. وهادوك فوالا دونك كيسان كبار ديال العصير. هادشي اللي دايره في هذا البلاكار هذا. فوالا هذا لو ترويزيام بلاكار تا هو فيه دو زيتاجير جاي فوق لا اوت ديريكتومون. هذا لو بلاكار صراحه مخصصه هنايا tout ce qui est en fait article de gâteau، يعني كما كتشوفوا لي مول طويل، هاد لي مول هادو. عندي هنا واحد لو سيبور دايره فيه tout ce qui est هاد لا ديكوراسيون اللي كنديروا بها الحلويات. هاد فوالا هادو ديال لي كيش كيف ما كتشوفوا معايا. فوالا الفوق دايره غير دي زارتيكل صراحه هما ما كنستعملهمش بزاف. هاد لو تروك هذا اللي كنديروا فيه لي موشوار بلوتو لو بابي تابل. هاد لو تروك هذا اللي كنعبروا به، دونك سمحوا لي سي ان تروك فوالا سي كوم ان بول اللي كنعبروا فيه الحليب اولا لي السوائل اللي كنكونوا كنديروا الحلوى. هذه بواطه سكر ديال الزاج حتى ما كنستعملهاش بزاف، والهي العصارات ديال الليمون العاديين، يعني ماشي ديال الضو، حيت صراحه ما كنستعملهمش، كنستعمل ديال الضو. فوالا هادشي اللي عندي جينيرالمون في هذا لو بلاكار. ندوزو البلاكار اللي موراه. بالنسبه لهذا لو بلاكار البنات فيه دو زيتاجير، دونك 3 اسباس كيف ما كتشوفوا. لاسباس الاولاني القريب دايره فيه تو لي زارتيكل اللي كنستعمل يوميا، يعني كيف ما كتشوفوا كيسان ديال اتاي والكيسان ديال الماء. عندي هاد البريريت الصغير اللي كنشرب فيه اتاي تقريبا كوتيديانمون. عندي طبيصلات صغار دايرهم اللور، طبيصلات عاوتاني صغار هادو ديال لي سالاد ايتو. وعندي هنايا هاد الطباصل، هذا طبسيل كبير، وهادو هاد الطباصل تا ما كنستعملوهم جورناليا. دونك بالنسبه لهاد لو سيبور غادي تقولوا لي منين خديتو هاد لو سيبور؟ ما خديتو ما والو. هاد لو سيبور كيجي مع الفران، دونك نورمالمون كيتصلح للبيتزا، كدير فوق منو لي زاسيات ديال البيتزا. انا ما كنستعملوش غالبا، دونك قلت لا علاش فوالا ما نضمش فيه هاد الطباصل كيف ما كتشوفوا. الفوق هنايا ديريكتومون عندي توسكي بويل مقالي اللي كنستعمل كوتيديانمون. طبيعه الحال كاينه مقيله صغيره ديال المغلير، هذه كبر منها، هذه ديال لي كريب، هادو تا هما كبار، والاغلبيه كنستعمل هذه. فوالا دونك هذه مزيانه. هنايا توتا كوتي كاين هاد لي بوتي بول ديال توسكي فور، لا بغيتي دير الكريم كراميل ولا داكشي اللي كيدخل في الفران وكيطيب. هنايا دغيا عندي زلايف اللي كناكل فيهم، يعني لا سوب والحريره، دونك عندي تما غير 4 ديال الزلايف، الاخرين راه عندي في هذاك البلاكار ديال الزاج اللي وريتكم. وهنايا هاد لي مول ديال الفران اللي كندير فيهم لي كراتان لي تورتيا. فوالا دونك هاد لي مول هادو ب3.
توت ان او عندي لو غاست ديال هذوك اللي قلت لكم ديال البيتزا. دونك هذوك كيكونوا نورمالمون في الفران، انا حيدتهم حيت ما كنحتاجهمش. هاد لارتيكل دو ديكوراسيون سي سون 3 اسيات، وحده فوق وحده كدير فيهم لي غاتو. هذا كان جاني كادو دونك حتى هو ما كنستعملوش. هذا طويجين اللي مره كنطيب فيه الماكله، دونك سا ديبون دو لومور و سا ديبون دو طون. وهذه بواطه سكر عاديه، هذه راه ديجا دايره فيها لو سكر، لان مره فاش كنطيب قهوه الحليب كنحطها فوالا في الصينيه. دغيا كاينين هاد لي بوتي طاجين نوريهم لكم. فوالا دونك هادو حتى هما كدير فيهم زويتنات، زويته، عسيله اي انسي دو سويت. فوالا دونك هاد لو بلاكار هذا نورمالمون اللي كنستعمل بزاف ايطون دوني كو دايره فيه هادشي هذا. اتيتر دانفورماسيون على البنات، جبت هاد الفوطات هادو درتهم فوق ليطاجير باش منين نحط الكيسان واخا نكون ديجا مسحتهم، ما لا قدر الله يكون باقي فيهم شويه ديال الماء ما يلصق لياش هنا في الزاج ويضيعوا ليا. دونك دوكو درت هنايا هاد الفويطات هادو باش ابسوربيو الماء اللي كيكون في الكيسان. فوالا نمشيو نشوفوا اخر بلاكار ديال لو او هنايا في هاد الجهه هادي. هذا البنات لو ديرنيي بلاكار ديال الجهه اللي وريتكم قداميه. بيان سور هذا غنشوفوا لي بلاكار لتحت و لي بلاكار دون فاس. عندي كما كتشوفوا هنايا فوالا دونك مولينكس لا ماشين لو بلندر مولينكس. دونك هنا الا جيتو تشوفوا راه تو سكي بوتي الكتروميناجي عندي هنايا. دونك هنا دايره كلشي. عندي هاد لا ماشين ان شاء الله غادي ندير لكم عليها فيديو خصيصا. واحد لا ماشين ديال لي جو، دونك اللي كدير لينا لو بولب دو جو، سيتادير لو فري جو ديال لي فروي. فوالا هاد لا ماشين راه كيديروا لها بزاف لا بوبليسيتي في لي سيت انترنت في لي فيديو. دونك هذه صراحه كومونديتها، ما كايناش هنا في المغرب، جاتني من برا من فرنسا. هي سميتها اوميغا جويسرز. C'est un extracteur de fruits. سمحوا لي الاكستانتور مع الاكستراكتور تلفوا لي كلشي. دونك اكستراكتور فوالا دو فروي كيعطينا اللب بالفاكهه. ان شاء الله دابا ندير لكم شي عصير وتشوفوا ديريكتومون. وكيف ما كنتو شفتوا راه في الوصفه اللي كنت درت فيها ديال الريجيم عصير البصل، راه كنت درتو بهاد لا ماشين هادي. كيجي معاها هذا ديالها هنا اللي كتلوح فيه لي فروي ولا لي ليغوم. وهاد الكيسان هادو باش واحد كيكون فيه العصير لو بيغونا، هذيك لو ريست دونك بحال اللي كيتصفى لو ريست كيكون هنايا. هذه هي العصير هاد الليمون اللي كنستعمل بصفه تقريبا ماشي يوميه، ولكن هي اللي كنستعمل. هذا بيان سور هو لو بلاندر، هو الكاس ديال هذا. دونك فوالا راه فاش كتشري كيعطيوك جوج، كيعطيوك هذا وكيعطيوك واحد اخر. دونك هذاك جديد انايا باقي ما استعملتوش، مخلياه فوالا المهم من بعد نقدر نستعملو. هنايا فوالا لو باتور. دونك لو باتور بهاد لو تروك ديالو هنا. هنا هاد لاباريا بانيني، دونك هي اللي درت لكم فيها ديك النهار التاكوس. هنايا هاد لي دو زوطرو اباري، راه هذيك التحتانيه في على تي في هي اللي كانوا كيشهروها بزاف نايس دايسر. سميتها نايس دايسر، هي اللي كتخليك انك تقطع لي فروي ولا ليغوم بزاف ديال الاشكال، وفوالا كتفاسيليتي لي كلاطاج. دونك انا الصراحه كيف ما كتشوفوها باقيه في الباكي، ما عمرني ما استعملتها. دونك شي نهار استعملتها غادي نوريكم كيفاش كتخدم. وهذه تو طون سي لا ميم شوز، براتيكمون سي لا ميم شوز. هذه كنت خديتها من بيم، كانوا دايرينها في بيم. حتى هي قطعه ديال الخضر، كتقطعوهم بجميع الانواع، شرائح كون فو فولي. دونك حتى هي ان شاء الله غندير لكم فيها فوالا اون بتيت فيديو. هاد لي تروك هادو ديال العجانه، دونك غير حطاهم هنايا. وهذا الميزان، دونك هذا الميزان ديال اللي كنعبر به. و تو لابا دونك فوالا هذا ديال البوب كورن باش كنديروا القليه. ما كنديرش القليه بزاف، كنت خديته هذا ايكونوميك لانك ما كتحتاجش دير فيه الزيت. القليه كديرها غير بوحديتها كتخدم. حتى هو كنت خديته من بيم، ولكن كنت درته مره واحده صافي، من بعد ما عمرني ما عاود درته. واحد لا ديرنيير ماشين ديال براون. سي با ان باتور كنقولوا لي اسكوزي-moi انا نتسنى لو تيرم. C'est un mixeur tout simplement. Donc c'est un mixeur plongeant. Voilà, c'est un mixeur plongeant. فوالا اللي كيمشي مع هذا كيمشي مع هذاك وكيمشي مع هذا. هو الميكسور فوالا، هو هذا كيف ما كتشوفوا.
دونك هذا تري براتيك، هذا كيعجبني بزاف البنات فريمون فاش كنطحن الصوبه، هذاك هو اللي كيجيني ساهل بزاف ويمكن لك طحن حتى اللحم انسي دو سويت. فوالا هذا هو لو ديرنيي بلاكار ديال هاد الجهه هادي. دونك غادي نجي لكم بلاكارات ديال تحت دابا. هنا البنات هذا هو الجهه التحتانيه ديال هادي، دونك اللي تحت مباشره من الكويزينيير. كيف ما كتشوفوا اللور راه كاينه البوطه هنايا اللي هي دايره واحد البيطون هذا فيه زيت بلديه، وهنا كيف ما كتشوفوا 12 كاملين. دونك الكوكوط عندي هنايا الكاسرونات، وعندي هنا 12 من الكبيره حتى الصغيره بطبيعه الحال بلي كوفيركل ديالهم. صراحه هادو ما منظمهمش مزيان لانني خاصني ناخذ اما دي زيتاجير ولا واحد لي سيبور كنت شفتهم في بانغود ولا في الي اكسبريس اللي كيمكن لك تستف فيهم الكاسرونات اولا تستف فيهم الغطاطي ديال 12 ويبقاو لك متناسقين زعما مرتبين مزيان. بور لو مومون انا حاطاهم غير بهذه الطريقه هذه. دونك ندوز للبلاكار اللي موراه. حداه كاين هذا لو بروميير تيغوار. اتيتر دانفورماسيون البنات لي تيغوار عندي غارقين يعني في الغرق غارقين. دايره هنا تو سكي بلاطو اللي كنستعمل تقريبا مع هاد لي تروك هادو ديال الخبز. فوالا دونك كتحط فيهم الخبز ولا لي بتي بان ولا بامبورط. هنايا كيف ما كتشوفوا لي بلاطو اللي كنستعمل تقريبا يعني اللي كنستعمل عاده. فوالا هذا اللي تحت منه عندي فيه توسكي فوطات، هاد لي تروك هادو ديال باش كنهزو من الفران. وهنا واحد لي ناب، هاد لي ناب هادو باش كنغلف الطبله ديال البلاستيك. دونك حطاهم حتى هما هنايا مع هاد لو نابرون هذا. فوالا تو سامبلومون هنا هاد الفوطات ديال اليدين باش كنمسح الماء دو طون على لوطخ ولا يدين. وهذا لو تروازيام تيغوار البنات فيه غير دي زارتيكل ديال راجلي، شي حاجه ديال الكوزينه كلامونيت وداكشي ديال البوطه. وهاد لو ديرنيي تيغوار حتى هو فيه دي زارتيكل ديال راجلي، تو سكي سيراج داكشي ديال الصبابط ديالو. فوالا دونك سي با تري امبورطون فريمون افوار. فوالا تيغوار لي مورا دايره فيه كما كتشوفوا تو سكي هاد لو سيبور هذا اللي دايره فيه الماس المعالق الكبار المعالق الصغار والفراشط. اللور دايره هاد لي تروك هادو بحال الماس الكبار، هاد الصفايه هادي البيض هادي ديال الثومه، هاد لو باتور مانويل لي باتور مانويل دايرهم اللور. دونك دي تروك هكا اللي كنستعمل مره. فوالا تيغوار اللي تحت منه دايره فيه تا هو تو سكي بابي كويسون فيلم اليمونتير. هاد الاكياس هادو ديال التخزين. فوالا هادي ديال الفرomاج كنت خديتها من المرجان. هنا هاد الحكاكات هاد لو سيبور هذا اللي كنحط عليه شي حاجه الا كانت سخونه مثلا كوكوط ولا حكاكات عاديين. فوالا هادي فوالا سي تو. دونك تقريبا هادشي اللي دايره هنايا. فوالا اخر بلاكار لتحت هاد لو بلاكار هذا هو اللي جاي ديريكتومون تحت من بوطاجي كما كتشوفوا. فوالا كما كتشوفوا هنايا الصراحه هاد الشبكه هادي كنت خديتها للماعن، يعني هادي باش كتغسل الماعن كديرهم. انا الصراحه ما بقيتش كنحط فيها الماعن علاش حيت ما نكذبش عليكم فاش كنبدا نغسل دائما الماعن وكنجمعهم ودي فوا مثلا كتحط ليا كنحط كاس موسخ ولا شي حاجه ونعاود نغسلو ونعاود نحطو فوق منهم كنعجز انني نمسحهم. دونك دوكو جي ايفيتي قلت نحيدها تماما باش ملي كنغسل الماعن في البلاصه كنمسحهم في البلاصه كنرتبهم. دونك هنا رديتها دايره فيها غير مواد تنظيف كما كتشوفوا مواد تنظيف. فوالا هنا دايرين لي ساك ابوبيل هنايا مواد تنظيف. وهنا هاد البانيويات هادو صغار كنحتاجهم مثلا مره في الكوزينه. هنا اللي هي كما كتشوفوا البوطه وهنايا الزيت تو سامبلومون. دونك حطها بعيده شي شويه. فوالا هادشي اللي عندي في هاد لو بلاكار. دابا ندوزو لي بلاكار اللي اون فاس. فوالا نوريكم هادوك اللي فيهم بيان سور لاليمونطاسيون دونك الماكله غادي ندور نوريهم لكم.
دزت دابا لي بلاكار اللي اون فاس. هاد لي بلاكار كلهم يا بلوتو هذا واللي حداه تقريبا فيهم غير لاليمونطاسيون، يعني المواد الغذائيه. كما كتشوفوا عندي فيه دو زيتاجير. هاد ليتاجير الفوقاني دايره فيه تو سكي اعشاب، دونك اعشاب بزاف. راه الا كتلاحظوا راه كتباع ليهم السميات بلوتو القرنفل، راس الحانوت. هاد راس الحانوت كان جابتو ليا ماما. لو بيمون، فلفله حاره اللي انا ما كنستهلكاش ما كناكلهاش. هذا اللي بزار ماشي صراحه هادو ما كنستعملهمش، عندي ديجا اللي كنستعمل كوتيديانمون. هادو ملي كيتسالاو ليا الاخرين عاد كنعمرهم بهادشي اللي كاين هنايا. بالنسبه للبنات هاد القراعي هادو ديال البلاستيك كان عندي فيهم العسل الحر منين خواو ليا، هما اللي استغليتهم باش درت فيهم هادشي. بالنسبه لهاد القراعي هادو الا لاحظتوا هادو قراعي اللي كيكونوا في اي بيت ديال مركز الطماطم من بعد ما كيتسالاو. قلت علاش لا ما نستغلهمش، واخا عندي زعما قراعي اخرين كبار اللي خديتهم من مرجان واللي كانوا عندي قبل، قلت علاش ما نستغلهمش وندير فيهم هادشي هذا. لان ما نكذبش عليكم انا بالنسبه لي الزاج هو الحاجه الوحيده اللي يمكن ليها تحافظ لكم على لي زاليمون، دونك على الاعشاب ولا على كاع لي زاليمون اللي كيكونوا ناشفين. يفو ميو ديروهم في قراعي الزاج قراعي ديال البلاستيك، اولا تخليهم في الميكا اولا في كارطون ولا شي حاجه اخرى. دونك بالنسبه لهذا الزعتر لوريكون سيشي بلوتو. بالنسبه للقرعه انا نوريكم لاسوس باش تحيد لكم هذيك الكتابه فاسيلمون، حيت هي صراحه كتاخذ الوقت بزاف. القراعي منين يخواو لكم خاصكم ديروهم في الماء سخون طايب، تخليهم حتى يبرد عليهم ديك الماء، وحاولوا تبداو تحكوهم شويه شويه وفوالا وديك الكاريط ديالهم كيتحيد. دونك فوالا كما كتشوفوا هنا الزعتر، هنا الزعتره، هنا الخرقوم، هنا السانوج، هنا عرق السوس، القزبر حبوب. فوالا دونك هنا تو سكي الاعشاب المنسمه اللي مره كنديرهم في الماكله، سينو كنستعملوهم فوالا استعمالات اخرى. مثلا الزعتر الا درات كرشك ولا شي حاجه يمكن لك تاخذو او ميم طون كتصايب بيه البيتزا. يا سيدي سويت نتوما راكم عارفين. تحت منه كاين تو سكي اليمون ديال الحلويات، يعني مثلا كاوكاو، زنجلان، اللوز، عندي اللور، عندي هذيك لا جيلاتين اللي كتحتاج بيان سور في تشيز كيك. كاين هنا النعفاء، حبه حلاوه، فوالا الكوك بطبيعه الحال المسحوق ديالو. هذا ازير بلوتو حبه حلاوه سمحوا لي. فوالا دونك هنا تو سكي قرفه، تو سكي اون رابور مع الحلويات. هنا اكوتي هادشي حاطه لي كنستعمل كوتيديانمون، ها هو السكر ديال القهوه، سكر صغير. هنا الشاي الاخضر اتاي اللي كنطيب. اللور دايره سكر لي لانغو دو سكر ديال اتاي. دايره هنايا سنيده، هذه الكافي سولوبل، هذه حتى كافي سولوبل. هنايا هاد لي تي هادو دونك لي تيزان بلوتو. كاين هنا اللويزا، كاين هنا هذا سو سون دي تيزان تا هما بور بيان دورمير. كاين هنايا ليبتون. فوالا دونك هادشي اللي داير هنا الفوق دايره هاد الشبيكه هادي. دونك هاد الشبيكه هادي دايره فيها توسكيي نوريكم توسكيي شعريه صينيه. دايره هنا لا شابلور ودايره لتحت كنور. فوالا هادي كدا ما دبلنا. فوالا هادشي اللي دايره هنا. اكوتي دايره توسكي الروز، يعني الروز الابيض، الروز الصفر، الشعريه، نخالات الشعير يعني بالبوله، لو سون دافوان، نخالات الشوفان. عندي اللور، عندي سباغيتي، اللورغان، عندي لي بات. فوالا عندي العيش الشعريه رقيقه يا سيدي سويت. هنا دايره هادشي هادو القراعي اللي كنت وريتكم في الفيديو السابق اللي كنت يلاه خديتهم من مرجان. لتحت عاوتاني دايره توسكيه الطحين. دونك هنا الفورس اللي هي سميده رقيقه، موراها كاينه دقيق الفينو، هنا سميده الغليظه. فوالا دونك هادشي اللي دايره هنايا. بالنسبه للقطاني تسالاو ليا بور لو مومون، دونك سي بور سا مازال ما درتهمش. انا ملي ناخذهم ان شاء الله غادي نديرهم حتى هما في القراعي ديال الزاج. فوالا ندوز البلاكار الاخير. فوالا
كما كتشوفوا البلاكار الاخير دايره الفوق شي حاجات ما كنستعملهمش تقريبا، هاد لي بواط ديال الزاج وهاد الكافيتير، حيت كما شفتوا راه فوق البوطاجي عندي كافيتير صغيره هي اللي كنستعمل دائما. هاد الكافيتير كبيره يعني غارمون فين كنستعملها. هنا كاينين هاد الشبيكات اللي كتصفي بهم لي بات ولا فوالا كتصفي بهم. هنا كاينه هاد الطحانه ديال المطيشه اليدويه بطبيعه الحال. هنا كاين هاد لو سوبور هذا اللي كدير فيه الخبز، تا هو ما كنستعملوش بزاف لان كندير الخبز في الفران. لتحت هنايا دايره تو سكي اون رابور مع عاوتاني الحلويات. عندي هنا مايزينا النشا، عندي هنا فلان، وعندي هنا الحليب غبره بودره. جوست كوتي هنا عندي تو سكي الخميره، دونك الا لاحظتوا العلبه راه كاتبه فيها ساشي دو لوفور سكر فاني وكاكاو. هنا دايره سكر فاني ودايره الكاكاو ودايره الخميره المعجونه والخميره الكيماويه. هنايا غير هادو غير دي طاسات ديال البلاستيك، يعني مره كنحتاجهم الا بغيت ندير فيهم شي حاجه. هنا هاد الشبكه الكبيره هذه فيها اي حاجه بقات ليا ما درتهاش في القرعه، مثلا قرع يعمرو بحال مثلا سكر كلاصي. هنايا عندي الذره، عندي هنايا هذاك دقيق الشوفان بقى ليا شويه هنا. هذاكشي اللي بقى اللي ما منين خويا قرعي كندير من هنايا من هذا الستوك هذا. وهنايا كما كتشوفوا هاد قريعات صغار حتى هما غير العطريه. دونك هنا الزعفران ملون، وهنايا الخرقوم، هنايا قزبور يابس، فوالا هنايا هذا ازير، فوالا سي تو. دونك فوالا هادو هما لي بلاكار ديالي وكيفاش كنظمهم. نتمنى انكم تكونوا خديتوا على الاقل فكره على تنظيم البنات. نتمنى الفيديو ديال اليوم تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وتضغطوا على زر الاشتراك وزر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كيف ما قلت لكم انا كنقول لكم مرحبا بكم بالتعليقات ديالكم، بالاسئله ديالكم، بالافكار ديالكم وبالنصائح ديالكم. الى حدود ذلك كنتمنى لكم امسيه طيبه.